السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات تعلم البرمجة وال robotique. واليوم إن شاء الله غادي نتعلموا نصاوب واحد اللعبة بسيطة يمكن أي شاب أو طفل يعملها في المنزل ديالو، وغادي نتعلموا نصاوبوا هاد اللعبة هادي. غتشوفوا النموذج كيف ما كتشوفوا. حنا خصنا القط ما يصطدمش مع السيارة، يعني ما تلحقش ان السيارة ان تصطدم مع هذا القط هذا، وإلا اصطدمات كتحدث واحد الصوت هذا كيف ما شفتوا هنا. لو وقع اصطدام واحد الصوت هنا كي تحدث. يعني انا في كل مرة خصني نحاول نقفز من فوق السيارة باش ما يوقعش اصطدام، وباش نقفز كنستخدم ال bouton espace. اذا اول خطوة اللي غادي نعملو غندخلو ال site ديالنا اللي خدمنا فيه الحلقات السابقة، وغنجيو لهنايا. اول حاجة غنبداو بها نجيو لهنايا هاد sprite هادي نبدلو السمية نعملو شا، نجيو لهنايا choisir un arrière-plan، حتى نشوفو غنعملو هذا wall one. عاود نجيو لهنايا choisir un sprite، غادي نختارو convertible to، ونجيو لهنايا نرونوميوه نبدلو له السمية نعملو voiture. ها هي. نجيو لهنايا ال costume، نحاولو نصغرو الحجم د هاد القط هذا. بالنسبة للسيارة خصنا نقلبو الاتجاه ديالها، غنجيو لهنايا ال bouton اللي حدا supprimer يعني جهة اليمين ها هو، ونكبرو الحجم. غادي نرجعو هنا. مزيان. اذا العناصر ديال اللعبة ديالي كاملة واجدة، يعني السيارة والقط والجدار هنايا. اذا من بعد ما خدمنا على ثلاثة العناصر ديال هاد اللعبة اللي هما السيارة والقط والجدار، غادي ندوزو يعني المرحلة ديال البرمجة. اول حاجة غنجيو لهنايا ال contrôle répéter indéfiniment، غنجيبو هاد la fonction répéter indéfiniment، يعني البرنامج الا عملناه اللي غادي نعملو لهنايا، او اي حاجة مثلا عملناها، مثلا خدينا هادي avancer dix pas، او لا مثلا tourner، اي حاجة اللي كتاكزيكوتا هنايا لداخل هاد répéter indéfiniment كتبقى تعاود يعني بصورة مستمرة، يعني كتعاود وتعاود وتعاود. هذه هي الميزة ديال répéter indéfiniment. نحيدو هادو نجيبو هادي لهنايا. يعني السيارة ديالي خصها تكون كتحرك بواحد الطريقة مستمرة، يعني تمشي في هاد الاتجاه، تبدا من هنا تخرج عاود تبدا من الأصل عاود تخرج. إذا أول حاجة كاين جوج ديال المراحل باش نحرك هاد السيارة هادي. المرحلة الأولى خصني نحدد النهاية ديالها، يعني فين غتوقف السيارة. غنجيب الروبوت أولا غنجيب السيارة لهنايا، نزيد نحركها شوية. غنشوف هاد les coordonnées هنا، عندنا ناقص 280 ناقص 76. غنجيب هاد ال fonction هادي glisser، ها هي ناقص 280 ناقص 76. مثلا انا حركت السيارة لهنايا، هاد glisser تبدلات، ها نتوما شفتو هنايا ناقص 6 ناقص 65. كاين جوج طرق، يعني الا بغيتو مثلا تحدو يعني تغيروا هاد les valeurs هادو، اما طابيو هنايا. مثلا تبدلوا هاد 280 من 270، اولا تحركوا السيارة ديالكم، يعني هذه الطريقة اسهل، طريقة سهلة. نحدو السيارة وكنجيو لهنايا كناخدو les coordonnées اللي عندنا، هما ناقص 273 ناقص 78. هذه اول حاجة. دابا انا ولا جبت السيارة ديالي لهنايا، ها هي كترجع البلاصة اللي حددت انا مثلا نجيبها لهنايا، نجيبها لهنايا. هاي انا الا كليكيت على ال drapeau هاي غترجع لهنايا. اذا اول حاجة اللي بغينا، اذا السيارة تتحرك وتوصل لهاد البلاصة هادي. دابا هنا ملي كنعملو exécuter كيدخل لهنايا كيبقى في هاد البلاصة، ما كتحركش السيارة. علاش؟ لانه هو الامر هنايا هو مشي لهاد البلاصة هادي، مادام هو وصل لهاد البلاصة هادي في هاد les coordonnées هادي يعني ما غيتحركش. اذا خصني واحد الامر اخر باش يردو لبلاصه اخرى. شنو هي هاد البلاصة اخرى؟ هاد البلاصة اخرى هي هنايا، نعملو arrêter، ها هي. اذا نشوف هاد les coordonnées هنايا، هاد les coordonnées عندنا 288 ناقص 81. في هاد الحالة هادي غناخدو aller à X. شنو الفرق ما بين glisser و aller à X؟ glisser هو كيمشي بشوية، يعني مثلا الا كان في هاد position مثلا هادي وبغى يمشي لهاد la position هادي غيمشي بشوية. علاش؟ لاننا محدد هنايا الوقت، عامل une seconde. aller يعني كيمشي instantané، يعني واحد الطريقة سريعة بزاف. اذا بعد ما نجزنا الخطوة الاولية غندوزو للخطوة الثانية اللي هي aller. نحدو les coordonnées هنايا، بعد ما حددنا les coordonnées جبرنا 283 ناقص 78، غنجيو لهنايا aller à X ونتستيو. اذا مزيان. اذا الجزء الاول من البرنامج ديالنا درناه. اذا وصلنا باش اذا قدرنا باش نحركوا السيارة بواحد الصورة مستمرة. اذا من بعد ما برمجنا يعني السيارة ديالنا تحرك كيف ما كنشوفوا دابا غيجي الوقت اننا خصنا نبرمجوا القطة ديالنا. اذا غنجي لهنايا كيف ما شفتوا هنايا voiture بالزرق، غادي نبرك على شا وغادي نكتب البرنامج ديالو. اذا الهدف ديالنا بالنسبة لهذا القط هذا هو خصو يقوم بهذه الحركة هذه، يعني يقوم بواحد العملية ديال القفز. اذا غنجي لهنايا l'événement، غنعمل quand la touche espace، يعني ملي كنهضروا على espace يمكن لكم تغيروا اللي بغيتو عملوا flèche اولا flèche haut، flèche bas، flèche droite، n'importe quel، يعني يمكن لكم تختاروا ال clavier اللي يعني ال bouton اللي بغيتو. انا غنعمل espace، من مورا espace غنجي لهنايا غادي نحدد هاد la position مثلا هادي شحال هي ناقص 112 69. غادي نجي لهنا ال mouvement وغنعمل aller، يعني في هاد la position هادي. وغنتيستي هنايا، هنا غنبرك غنكليك على espace، ها هو وصل لهاد ال position هادي. اذا الجزء الاول عملنا، اذا الجزء الثاني خصو يرجع position initiale. باش يرجع ال position initiale غنجيبو glisser، نجيبو في الاول aller، قبل ما نجيبو aller بلاتي نحركو هذا لبلاصتو، نحاولو نحركوه لبلاصتو لهنا. شحال les coordonnées ولاو عندنا؟ ولاو 105، ولاو ناقص 115 90. كيف ما كتشوفوا هنايا يعني ما يمكنناش نستخدموا aller، ما كيتحركش القط، وفي الحقيقة ماشي ما كيتحركش، كيتحرك في واحد السرعة كبيرة وكيرجع للأصل ديالو وما كيباناش. إذا خصنا ضروري نعملو glisser، نحيدو هاد aller، نديرو glisser وغنشوفو الفرق. ها حنايا. ها القط كيقفز. اذا ندوزو للخطوة الثانيه. دابا انا وصلت يعني الجزء الثاني هذا البرنامج هذه، باقي لي الجزء الثالث، هو الى وقع يعني اصطدام بالنسبة لهذه السيارة مع هذا القط هذا، خصو يصدر واحد الصوت من هذا القط هذا. اذا خصني غنجي لهنايا l'événement، غنعمل quand le drapeau cliqué، وغنجي لهنا ال contrôle وغنعمل si، يعني la condition. يعني ملي كنعمل si هنا، la condition كتجي في هاد البلاصة هادي، يعني الا تحقق الشرط غيتنفذ هنايا لداخل. انا غنعملو النموذج ديالنا وغادي تشوفو. غنعملو si، غنعملو capteur، غنعملو touche، هاهي touche voiture. يعني شكون اللي غيتوشي la voiture؟ Le chat. يعني si le chat touché la voiture، alors شنو هو l'ordre؟ غنعملو son، غنعملو هنايا jouer le son miaou jusqu'au bout. غنجيو غنتيستيو هنايا. هنايا نسينا واحد la fonction، هي غنجيو لهنايا répéter indéfiniment. حنا عملنا هنايا quand le drapeau cliqué، غيدخل لهنايا لهذا si le chat touche la voiture، alors غيدخل واحد المره، يعني ما غيعاودش يرجع لهنا. اذا خصنا نعملو بصفة مستمره، يعني répéter indéfiniment. نجيبوها لهنايا كيف ما كتشوفوا، ها هو دابا. يعني ملي كيوقع الاصطدام، يعني ملي كيوقع هذا الاصطدام هذا، le son يعني كيتاكتيفا. ايوا كيف ما كتشوفوا في الاخير، يعني حنا وصلنا صاوبنا اللعبة ديالنا بطريقة بسيطة. يمكننا هنا نكبروا الصورة، ها هو. نتمنى من الله تكون عجبتكم هذه الحلقة هذه، ونشوفكم في حلقات قادمة ان شاء الله.